Assalamu alaikum. Let us start with lecture 8, the last lecture of chapter 3. The objectives of this lecture is to study iterative methods for linear systems such as Jacobi and Gauss-Seidel. هلا هدول الميثودز الهدف منهم انه to find solution for linear systems using numerical methods. يعني هون رح نبلش نحكي بتكرار، رح نبلش نحكي approximation to the solution. Now let us start with the first iterative method for linear system, which is Jacobi iteration. Now we have the following linear system اللي هو في عنا system هون فيه 3 معادلات ب3 متغيرات. ففي عنا A11 x1 plus A12 x2 plus A13 x3 equals B1. المعادلة الثانية اللي هي A21 x1 A22 x2 A23 x3 B2 sorry. وفي عنا A31 x1 A32 x2 و A33 x3 ده البي 3. هلا اللي راح نعمله انه راح نمسك كل واحدة من هدول المعادلات ونحولهم بطريقة بحيث اوجد واحد من المتغيرات بدلالة المتغيرات الباقية. يعني هون في عندي انا راح نوجد الاكس 1، فراح نحول او نعيد ترتيب المعادلة بحيث يصير عندنا x1 على طرف ويمكن إيجاده باستخدام x2 x3. فعشان نعمل هيك طبعا البي 1 اوريدي على الطرف الثاني رح يصير في عنا A12 x2 رح ننقلهم لهون فرح تصير إشارتهم بالنيجاتيف. نفس الشيء A13 x3 برضو رح تصير بالنيجاتيف ورح نقسم على معامل x1 which is A11. فرح يصير في عندي معادلة اللي هي g of x2 و x3 اللي هي معادلة بدلالة الx2 والx3 اللي هي B1 minus A12 x2 minus A13 x3 divided by A11. فهيك ممكن إيجاد الx1 بدلالة الx2 والx3. طبعا هاي راح نحل المعادلة لأن راح يكون في عنا initial values، يعني زيها زي كل الميثودز اللي أخذناهم دايما في عنا initial value. فهون راح يكون في عندي initial values للx1 والx2 والx3. هلا بستخدم الx2 والx3 الانيشال فاليوز لهم لايجاد الx1، فبكون عندي اول approximation للx1. هلا بنفس الطريقه رح نعمل معادله الx2، فنفس الشيء رح يكون عندي الb2 اللي هو موجود هون minus a21 x1 اللي هو الموجود هون minus a23 x3 divided by a22. فهيك بتصفي الx2 برضو لحالها والفانكشن عندنا اللي هو g of 1 x1 و x3 اللي هو فانكشن بدلالة x1 و x3. هلا بنفس الطريقة رح نوجد الx2 باستخدام الانيشال فاليوز للx1 والx3، يعني رح نعتمد على الانيشال approximation ونبلش منه لنوجد الx2. فهيك بصير في عنا اول approximation برضو للx2. هلا نفس الشيء رح نستخدمه للمعادلة الثالثة اللي هي للx3. طبعا نفس الشيء البي 3 minus a31 x1 minus a32 x2 كلها divided by a33. فهيك بنحصل معادلة للx3. طبعا نفس الشيء رح يكون عندي فانكشن بدلالة الx1 والx2. هلا هون نفس الطريقة رح نستخدم initial values للx1 والx2 لنوجد approximation أو first approximation للx3. هلا بالنهاية رح يصير في عندي 3 قيم اللي هي approximation للx1 وapproximation للx2 وapproximation للx3. هذا يعتبر نتيجة الفيرست iteration عنا، وهي يعتبر first approximation to the values. يعني احنا ما بكل approximation عنا لقيمة واحدة، احنا لكل القيم المجهولة عنا بالlinear system بنوجدهم وبنعتبر هيك خلصنا الفيرست iteration. Now on general we have the following 3 equations. طبعا هون أنا عندي 3 equations لأنه our linear system of 3 variables أو 3 equations، فأوريدي أنا في عندي بس 3 متغيرات. هلا هاي الiterations اللي موجودة قدامنا وهاي الايكويشنز اللي موجودة قدامنا هي implementation للميثود كاملة، هي التطبيق على الميثود. يعني هلا بكل مرة أنا بيكون في عندي already approximation معين. يعني لو خلينا نحكي إحنا موجودين حاليا
أو خلصنا حاليا الإتريشن الأولى. فبهاي الحالة الكي بتكون 1، فمعناته أنا في عندي الأبروكسيميشن رقم 1 للإكس 2 وللإكس 3 وللإكس 1. هلأ بستخدمهم لإيجاد اللي هو الأبروكسيميشن الثاني أو النكست أبروكسيميشن اللي أنا بحتاجه. طبعا هاي البروسيس بكملها بالنسبة للإكس 1 وللإكس 2 وللإكس 3، إنه بعتمد على البريفيوس أو شو حصلت بآخر إتريشن حسبتها، شو حصلت أبروكسيميشنز بعوضهم بالمعادلات فبحصل النكست أبروكسيميشن اللي أنا بدي إياه. طبعا هاي البروسيس بتتكرر أكثر من مرة لنوصل لأقرب أبروكسيميشن بناسب النظام اللي موجود عندنا، أو لنوصل للحل. طبعا عشان نعرف إنه وصلنا للحل إنه لما يصير عندي الأبروكسيميشن الجديد هو نفسه الأبروكسيميشن القديم، أو التقريب الجديد هو نفسه القديم، معناته إحنا وصلنا لحل النظام اللي موجود عندنا. Now let us check the following example on Jacobi iteration. Having the following linear system and starting with x0, y0, z0 equals 1, 2, 2, and using Jacobi iteration to find the solution p equals 2, 4, 3. هلا الفكرة هون انه هو اوريدي معطيني initial values للx والy والz اللي هم سماهم x0 y0 z0، وهون اعطاني السوليوشن النهائي اللي لازم اوصل له. طبعا احنا بالعادة ما بكون نعرف السوليوشن، بس هنا اعطاني السوليوشن بس كانديكيشن انه انت لهون لازم توصل. هلا المعادلات او اللينير سيستم موجود قدامي. هلا اللي بدي اعمله انا في عندي 3 equations with 3 variables. هلا اللي بدي اعمله انه بدي كل equation احولها انه اطلع متغير واحد. يعني مثلا المعادله الاولى راح اطلع الاكس لحالها، المعادله الثانيه راح اطلع الواي، والثالثه راح اطلع منها الزد، واجهزهم بحيث اقدر استخدمهم بالإيتريشنز. هلا عشان المعادله الاولى اطلع الاكس لحالها راح انقل الواي على الطرف الثاني، فراح يصير بلس واي، والزد راح تصير ماينس زد، وراح ارجع اقسم على 4 فبحصل المعادله الموجوده هون. هلا هون ننتبه لشغله، انه انا عندي الواي اوف كي والزد اوف كي هدول التنتين بدلاله الكي، بينما الاكس هون اللي بدي اوجدها هي بدلاله الكي بلس 1. هذا معناته انه انا راح اعتمد على البريفيوس فاليوز عشان اوجد النكست فاليوز، فبكل مره راح اخذ القيم اللي جهزت معي بإيتريشن واعوضهم للإيتريشن اللي بعدها. هلا بنفس الطريقه لما بدي اجي اوجد الواي فراح يكون في عندي راح نقول الاكس للطرف الثاني بتصير ماينس 4x، وراح انقل الزد بتصير ماينس زد، واقسم على ننتبه هون في عندنا ماينس على ماينس 8، فراح نحصل المعادلات الموجوده هون. بنفس الطريقه عندنا هون كي وعندنا هون كي بلس 1. هلا نفس الشيء المعادله الثالثه، فراح يكون عندي ال 15 ناقص 2x بصيروا 2x بالبوزيتيف، والواي بتصير ماينس واي، وهون رح نقسم على 5 فبتصفي عنا المعادلة اللي موجودة أمامنا. Now let us continue with the example. طبعا زي ما حكينا انه رح امسك الانيشال ابروكسيميشن اعوضه بالمعادلات، فرح يكون عندي الاكس 1 بتساوي 7 زائد 2 ناقص 2 على 4 بيعطيني 1.75. هاي اللي هي اول approximation بالنسبة للاكس. هلا بنفس الطريقة راح اوجد approximation بالنسبة للواي، بس انه راح اعوض بالمعادلة، راح يصير في عندي approximation بالنسبة للزد. هلا توتالي هدول الثلاثة بيمثلوا البوينت اللي هي البي 1 اللي هي اول iteration او نتيجة اول iteration. هلا هاي البي 1 هي اللي راح امسكها عشان اعوض بالمعادلات مرة ثانية لاوجد الاكس 2 والواي 2 والزد 2. فهيك بصير في عندي النقطة اللي بعديها. هلا راح نفس الشيء امسك البي 2 اللي هي هاي موجودة امامنا، اعوضها لاوجد البي 3. راح نكمل البروسيس هاي اكثر من مرة طبعا حسب التكست بوك. هاي كملوها لوصلوا لعند البي 19، يعني تكلفوا 19 iteration ليوصلوا للاكزاكت سوليوشن اللي هو اوريدي اعطاني اياه بالبداية اللي هو 2 و4 و3. معناته هنحتاج 19 iteration لاوصل للسوليوشن اللي موجود عندنا.